السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حندير لكم واحد الوصفة تاع un gâteau يزقولهم الفطيرات تاع زمان، كانوا يديروهم في العراس، يديروهم في الحنة تاع العروسة، يديروهم هكذا في السهرات يديروهم. Voilà، bon لهنا عندي دوك نوريكم مقادير كامل واش لازم. لهنا كاين 3 طيسان تاع فرينة درت في الجفنة ديالي كيما راكم تشوفوا. نزيد ندير لهم شوية تاع la vanille وشوية مبشور القارص، le zeste de citron مع الفانيلا. لهنا نصير شوية تاع واحد 2 ولا 3 مغارف هكذاك à peu près تاع sucre glace. درت واقيلا درت 3 مغارف، هي 3 مغارف، voilà 3 مغارف تاع sucre glace. كان عندي شوية محجر وحبيت حتى نجوزو في tamis كامل هكذا كيما راكم تشوفوا. تجي حلوة هايلة هاد الحلوة هادي، sans بلا الاخر، بلا كيما يقولوا بلا لوز. تجي غير بالطليه وشوية تاع ليدام وشوية تاع le zeste de citron كيما راكم تشوفوا هكذا. ومن بعد ديروا لها كيله تاع ليدام ما بين السمن وشوية تاع الزيت، قيس 2 مغارف تاع زيت، voilà زيت عادية normal. و تاميزيو هكذا بيدكم كامل، ما تعجنوهاش، رملوها كما يقولوا sablée، ولا sablée bien comme il faut. Voilà، انا راني ندير في الكاطو هذا وراني نهضر en même temps مع وليدي. Voilà تاميزيوها bien بيديكم هكذايا، ما تعجنوهاش، ديروها كي شغل pâte sablée هذيك. Voilà parce que تجي بلا ولاد الدجاج، هذه تجي هكذاك برك simple، وتجي بنينه وتجي طرية هايلة. درت قيس طبسي à peu près هكذاك، ماشي حاجة كبيرة. ولا هنايا كيما راكم تشوفوا نشكل فيها. Voilà راني ندير l'emporte-pièce تاع 25 centimètres à peu près. وبكري كانوا يديروها بهذيك القسطبينه، mais انا ما كانش عندي قسطبينه، درت بهاد الاخر تاع الحلوة. جاو كبار شوية بصح جات شابه واش عليه. Voilà. هنايا جيت باش ندير le glaçage. درت 5 مغارف تاع الماء زهر، 5 cuillères de fleur d'oranger، 5 cuillères de lait، قارص استغفر الله يا ربي، قارص، 5 cuillères de citron، de jus de citron، 5 cuillères de lait، cuillère à soupe، 5 cuillères d'huile، 5 cuillères à soupe تاع الزيت، voilà. وتخلطوا كلش على بعضهم بعض هكذا، تخلطوا كلش. Elle est facile هاد الطلية، elle est facile، elle est économique ومليحة تاني. وتجملوها ب sucre glace. ما نقدرش نعطيكم العبار parce que sucre glace ديرو au fur et à mesure وتشوفوا الا هي عاقده ولا راهي. Voilà. Elle est tamisée هاد sucre glace، déjà صيرتو. Voilà. دوك نزيد شوية تاع السكر parce que ما كفانيش هذاك. لازم حتى يولي blanchâtre، ويولي شوية عاقد. Voilà كيما راكم تشوفوا هاني بديت نطلي في الحلوة تاعي. Dommage الكاميرا ما كانش مستوية، ما شتاش مليح، سمحولي. Sinon جات طليه شابه. لهنا راني ندير لها في واحد العقيقشات خوخيين avec le blanc، ça fait très assorti. وجاو طريقين، جاو مخالفين. شاهدكم في الجنة ان شاء الله. وهام ليك une fois يبسو سقمتهم كامل. voilà، بقاو على خير.